السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم إن شاء الله غادي نخدموا علوم الحياة والأرض بالنسبة للسنة ثالثة إعدادي، وغادي نخدموا أول درس اللي كاين هو لا ديجيستيون دي زاليمون. أول حاجة اللي خاصنا نعرفوا بلي لي زاليمون عندنا فيهم 3 زوريجين. عندنا لوريجين أنيمال، فيجيتال et minéral. Donc إذا بغينا نقسموا لي زاليمون عندنا aliments d'origine animale, d'origine végétale et minérale. يعني عندنا aliment اللي l'origine ديالو حيواني بحالاش بحال الفيوند، بحال لو لي اللي كناخذوه من الحيوانات اكسترا. عندنا لي زاليمون فيجيتال بحال لي ليغوم، لي فروي، لي سيريال اكسترا. وعندنا المينيرال بحال الماء، لو ولا لي سيل مينيرو. فوالا. اذا هنا السؤال المطروح هو كيفاش غادي نقدروا نعرفوا كل اليمون من اشنو تيتكون. مثلا فاش تنقولوا اليمون بحال لو بان، بحال لا فياند، لو لي اكسيتيرا، بغينا نعرفوا كل واحد اشنو المكونات ديالو. فمثلا كنسمعوا لشي فيديوهات ولا شي حاجه تيقولوا لنا ان الخبز اللي بلا سيريال راه مزيان، ان اللحم راه تيتكون على واحد البورسونتاج ديال كذا وكذا، وهذا ان الحليب تيتكون من هذا وهذا. دونك هما كيفاش عرفوا هذا الشيء، كيفاش عرفوا كل اليمون من اشنو تيتكون. دونك هنا كنسميوها سي لا ميز اون ايفيدونس دو لا كومبوزيسيون دي زاليمون. دونك لا ميز اون ايفيدونس de la composition des aliments. يعني نعرفوا المكونات ديال لي زاليمون. كيفاش كنقدروا نعرفوا المكونات ديال لي زاليمون؟ يعني اون سو بازون على واحد لي رياكتيف شيميك. شنو هما الرياكتيف شيميك؟ هما سوا دي ديتيكتور ولا كنسميوهم لي زانديكاتور. يعني كنخدموا بواحد المحلولات كيميائيه اللي كيبينوا لينا ان هاد لاليمون هذا مثلا راه فيه السكريات، ان هاد لاليمون هذا راه فيه مثلا لي بروتين، هذا فيه لي ليبيد اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كنتبازاو على لي ديتيكتور ولا لي زانديكاتور اللي هما ان جينيرال سو سون دي رياكتيف شيميك اللي تيقولوا لينا كل اليمون اشنو فيه، واش فيه لي بروتيد، فيه لي ليبيد، فيه لي غليسيد اكسيتيرا اكسيتيرا. داكوغ. الوغ غادي نبداو باول حاجه هو اي اليمون كيف ما بغى يكون بغينا نعرفوا واش فيه الماء ولا لا، واش فيه لو او با. سي تري سامبل. كناخذوا هذاك الاليمون تنديروا ليه لو شوفاج، كنسخنوه. داكوغ. ملي تيعطينا واحد لي غوتليت دو ولا ما يسمى بالقطرات ديال الماء، دونك كنقولوا بلي هذاك لاليمون راه il contient de l'eau. سي تري سامبل. علاش نقولوا il contient de l'eau؟ الا خدينا الماء وسخناه في شي هكا شي كاسرول ولا شي حاجه وكنا كنسخنوه وغطيناه من الفوق، اوتوماتيكمون هذيك ليفابوراسيون فاش غادي نحيدو داكشي اللي غطينا به من الفوق غادي نلقاو دي غوتليت دو. دونك هذاك لو راه ايفابورا باش عطانا هذوك لي غوتليت. يعني اي اليمون خديناه كيف ما بغى يكون ودرنا ليه الشوفاج وعطانا لي غوتليت دو بلس لا فابور، تنقولوا بلي هذاك الاليمون راه فيه لو. داكوغ. دونك اول حاجه سي لو. الا بغينا نعرفوا واش الاليمون فيه لو كنديروا ليه شوفاج. الا عطانا دي غوتليت دو plus vapeur, donc تنقولوا راه هذاك الاليمون راه il contient de l'eau. واخا غادي ندوزو للسكريات. السكريات اللي بغينا نعرفوا اي اليمون واش فيه سكريات ولا ما فيهش حتى هو سهل. عندنا السكريات غادي نشوفوا جوج.
غادي نشوفوا l'amidon اللي هو تنسميوه النشا وغادي نشوفوا الجلوكوز. دونك غادي نشوفوا جوج ديال السكريات l'amidon et le glucose. دونك l'amidon باش نعرفوا واحد لو ريبا ولا واحد لاليمون بغينا نعرفوا واش il contient de l'amidon واش فيه النشا ولا لا سهله تناخذوا لو iodé. l'eau iodé normalement la couleur ديالو تتكون صفراء la couleur ديالو jaune. ولا شديناه وخوينا دي غوت على هذاك لاليمون اللي بغينا نعرفو تتولي عندنا une coloration bleu noir. يعني نورمالمون حنا ما عندناش مثلا الا خدينا مورسو ديال لو بان ودرنا فيه لو ايودي اللي نورمالمون لا كولور ديالو الي جون وحطيناه عطانا كولوراسيون بلو نوار يعني راه il contient de l'amidon. d'accord donc l'eau iodée درناه sur un aliment عطانا كولوراسيون بلو نوار راه il contient de l'amidon. ما عطاناش كولوراسيون بلو نوار يعني بقى جون راه il ne contient pas l'amidon. alors le glucose اشنو تنديرو واحد لو رياكتيف اللي سميتو liqueur de filling. alors هاد liqueur de filling normalement la couleur ديالو زرقاء. d'accord il est bleu la couleur ديالو زرقاء. دونك فاش تنديروه في واحد لاليمون بغينا نشوفوا اشنو يعني واش فيه لو غلوكوز ولا لا كيعطينا précipité rouge brique. d'accord donc تعطينا précipité rouge brique تعطينا واحد اللون حمر غادي احمر اجوري واخا. دونك هادو بالنسبه للسكريات. دونك شفنا باللي لو كنديروا لو شوفاج كيعطينا قلت لك دو بلس فابور. عندنا هادو دو تيب ديال لي سكر عندنا لاميدون كنديروا لو يودي كيعطينا كولوراسيون بلو نوار. غلوكوز ليكور دو فيلينغ كيعطينا بريسيبيتي روج بريك. دابا غادي ندوزو للاملاح المعدنيه لي سيل مينيرو. غادي نبداو بالاول سي سيل دو كالسيوم. يعني بغينا نعرفوا واش واحد لاليمون عندنا فيه لو كالسيوم ولا لا. حتى هي سي تري سامبل. دونك هاد لي رياكتيف هادو نحفظوهم وغادي نعرفوا اشنو تيعطيونا كوم ريزولطا. ديك الساعه اي اكسبيريونس كتعطانا كنعرفوا الريزولطا ونعرفوا لو رياكتيف. دونك تنعرفوا واش لابسونس ولا البريزونس ديال هذاك لو نوتريمون. دونك هنا ان اليمون بغينا نعرفوا واش فيه سيل دو كالسيوم تنديرو سكون ابل l'oxalate d'ammonium. oxalate d'ammonium. alors هاد l'oxalate d'ammonium الا درناه وعطانا ان بريسيبيتي هو الراسب يعني شي حاجه كطيح لينا لتحت. دونك بريسيبيتي بلون تنقولوا باللي راه il contient sel de calcium. ما عطاناش précipité blanc راه il ne contient pas sel de calcium. اللي غادي نشوفوا الاخر سي sel de chlorure. sel de chlorure. donc sel de chlorure كنديروا ce qu'on appelle nitrate d'argent. nitrate d'argent. دونك نيترات دارجون الفرق ما بينه وما بين لوكزالات دامونيوم سي كو هذا تيبين لنا سيل دو كالسيوم و سيل دو كلورور. ولكن في الريزولطا هاد لوكزالات دامونيوم كيعطينا غير ان بريسيبيتي بلون. باغ كونطخ هاد لو نيترات دارجون تيعطينا بريسيبيتي بلون ولكن كي نواريسي à la lumière. ça veut dire quoi noirci à la lumière يعني فاش تنعرضوه لواحد لا سورس ديال لا لوميير الضوء تيبدا يكحل لينا تيولي كحل واخا. دونك شفنا لو شفنا دو تيب ديال لي سكر وشفنا دو سيل مينيرو. دابا غادي نشوفوا لي بروتيد. دونك لي بروتيد اشنو تنديرو لاسيد نيتريك. donc l'acide
nitrique تعطينا une coloration jaune. تعطينا coloration jaune. Donc l'aliment il درنا فيه l'acide nitrique وعطانا coloration jaune. Donc là il contient de protéines. مثلا الا خدينا البيض ودرنا عليه l'acide nitrique غادي يعطينا لون اصفر. Donc راه il contient des protéines. واخر نوتريمون بقى لينا هما لي ليبيد. دونك لي ليبيد انا نعطيكم مثال باش تبقاو عاقلين عليهم. غناخذوا الزبده حطيناها فوق واحد البابيي داكوغ، غير حطيناها فوق هذاك البابيي ولا فخوطيناها يعني حكيناها فوق هذاك البابيي، هذاك لو با وحيدنا ابخي الزبده. هذاك لو بابيي هذيك لاطاش غتكون واحد لاطاش غادا تبقى تما، هذيك لاطاش ما كتنشفش يعني ديما هذاك البابيي غتبقى فيه ديك لاطاش. دونك سي اون تاش ترانسلوسيد. اوترومون دي باللي الزبده il contient دي ليبيد داكوغ. ماشي بحال يعني لا خوينا الماء في هذاك لو بابيي نقدروا نخليه واحد شويه هذيك لاطاش غادا تمشي. باغ كونطخ الا كان لاليمون فيه ليبيد فاش غادي نحطوه في البابيي غادي تبقى هذيك لاطاج ما كتيفابوراش داكوغ. دونك هنا كنديروا فروتمون ولا فروتي l'aliment sur un papier. Donc تيعطينا اشنو une tache translucide. D'accord. Donc هادو بالنسبه les aliments. خاصنا نعرفوا باللي ان aliment راه هو ان انسامبل ديالاش ديال لي نوتريمون. داكوغ. لي نوتريمون شنو هما لي سيل مينيرو، هما لي غليسيد، هما لي بروتيد، هما لي ليبيد اكسيتيرا. Alors maintenant on va passer la digestion des aliments ou là ce qu'on appelle l'appareil digestif. Donc la digestion des aliments اللي غادي نشوفوا فيها غنشوفوا l'anatomie ديال l'appareil digestif وغادي نشوفوا les transformations اللي تيطراو على les aliments. D'accord. Donc اللي خاصنا نعرفوا باللي le tube ولا le système digestif فيه جوج. Donc عندنا le tube digestif. D'accord. وعندنا les organes. Donc le tube digestif هو الانبوب الهضمي. Donc يبدا عندنا من la bouche. D'accord. Plus l'œsophage. L'œsophage شنو هو هذيك لا بارتي اللي ما بين la bouche وما بين l'estomac. D'accord. Donc la bouche, l'œsophage وعندنا l'estomac كيجي après. من بعد تيجي l'intestin grêle هو اللي كنسميوه المعي الدقيق. كتجي l'appendice. Après le gros intestin يعني المعي الغليظ le gros intestin. Finalement l'anus. Donc هذا c'est le tube digestif. La bouche الفم كيجي l'œsophage هو قلنا ما بين la bouche و l'estomac. Après عندنا المعدة l'estomac, l'intestin grêle, l'appendice, le gros intestin ou l'anus. Les organes ديال le système ou l'appareil digestif يعني شنو هما الاعضاء اللي تيدخلوا لينا في هذا لو سيستيم ديجستيف. عندنا لي غلاند ساليفير. شنو هما لي غلاند ساليفير؟ هما الغدد اللعابيه، هما اللي عندنا في لابوش. دابا هما راه واخا كاينين في لابوش ولكن ماشي في لو تيوب ديجستيف، هما في الاعضاء اللي كاينين في لو سيستيم ديجستيف. دونك هاد لي غلاند ساليفير تيعطيونا سكون ابل لا ساليف هو اللعاب. داكوغ. من بعد عندنا فوا الكبد. داكوغ. كتجي après la vésicule biliaire et finalement le pancréas. D'accord. Donc foie qui libère ce qu'on appelle la bile.
d'accord. Donc foie تيسكريتي يعني تيليبيري تيخرج لا بيل، وهاد لا بيل هادي تتمشي تتستوكا في لا فيزيكول بيليير، داكوغ. هنا عندنا لي غلاند ساليفير تيليبيريو لا ساليف اللعاب، وعندنا لو بانكريا تيعطينا سكون ابل سوك بانكرياتيك، داكوغ. الوغ كو هنا في ليستوما عندنا واحد الغدد ولا كنسميوهم لي غلاند غاستريك اللي تا هما تيليبيريو ان سوك غاستريك، داكوغ. وعندنا في الانتستان غريل عندنا لي غلاند انتستينال اللي تا هما تيليبيريو لو سوك انتستينال، داكوغ. دونك مانتنون غادي نشوفو في كل بارتي في هاد لو سيستيم ديجستيف اشنو كيل تيب دو ديجيستيون تيطرا فيها وشنو هما لي ترانسفورماسيون اللي تيطراو على لاليمون، نيمبورط كيل اليمون بغينا ناكلوه.